الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما شاء الله. ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة. ما شاء الله. الحاقة ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة ما شاء الله. وما أدراك ما القارعة كذبت ثمود وعاد بالقارعة. صدق الله العظيم. ما شاء الله.